وصيتي لكم إن كنت أنا عيد، ألتقي بكم في جنة الخلود. يا المظلوم عند ربه بريء. يا عمي الحمد لله رب العالمين شهداء، إن شاء الله بنكون شفيعين لكم يوم القيامة إن شاء الله، لكم لأهلي ولكل أحبابي وأصدقائي. يا الله يما يا روح كيف، والله إني بحبك، والله إني بحبك، والله إني بحبك أنت وأبوي. ديروا بالكم على حالكم، ارضوا عني وأنا راضي عنكم دنيا وآخرة، وأشهد بالله إنكم ما قصرتوا وكفيتوا ووفيتوا. أنا متصاوب واخذ بأنفاسي الأخيرة. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. أمنيتي كانت ما متش إلا تأخذ منهم. الحمد لله رب العالمين. فكل شيء 30 واحد أخذنا منهم. الله يرحمك يا نضال العامر يا أخوي، الله يرحمك ويتقبلك. يما يابا ارضى عني، ارضى عني مشان الله، ادعوا لي، صخوا علي يابا. يما يما. أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. يابا يابا صلوا على النبي، اصبروا صابروا، كل لن يصيبنا الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الحمد لله رب العالمين شهداء، الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله إن شاء الله بكون شفيع لكم يوم القيامة. ديروا بالكم على أخوتي. ما دامني بطخ، ما دامني بحكي، اشتبكت معهم شوي، نزلت درون وإن شاء الله نسبت واحد. ما دام ما دام بحكي راح يضلوا يطخوا. صلي على النبي، استهدي بالله. انزل اصحابي اصدقائي، انتم بصلاتكم، حافظوا على دينكم، ساعدوا اهلكم بغزة يعني، وان شاء الله من ربنا بتقبلنا وبغفر لنا. بتمنى من كل واحد قصرت بحقي يسامحني، وانا مسامحكم جميعا. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. الله ينتقم كل من باع وتخاذل، الله ينتقم من كل جاسوس، الله ياخذ مين كان السبب، الله لا يسامح اللي كان السبب. مرة ما دام بحكي ما دام عارفين من جوا عايش، ضلوا يطخوا ويقصفوا، بس الحمد لله رب العالمين نموت شهداء يوم جمعة. هاي ضرب شايف ايه اعملوا عمره حج عن روحي صار رجال. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. صليت الفجر، قرأت الكهف الصبح، أذكار الصباح، جنازتي على السنة إن شاء الله كلياتها. قد ما بتقدروا اعملوا كل شيء على السنة. أشهد أن محمدا رسول، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. وحياة الله أنا سايب أنت آخر واحد بحكي معها. تنزلها بس بدهم يقصفوا نصيبة. طيب الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حتى ترضى، الحمد لله بعد الرضا، الحمد لله قبل، الحمد لله دائما موجودا. أشهد أن لا إله إلا الله. الله يرحمك يا حارس، الله يرحمك. خير يا نصيبة، أنت خير حارس. أنت هيك مش قادر أتخطى المشكلة. وحياة الله بس أبوي وأمي وأنتوا ديروا بالكم أهلكم وخلص، واعملوا المستحيل مشاننا. يا ولدي يا ايدي. الحمد لله رب العالمين. شو نعمل يا مصيبة؟ شو قلنا احنا؟ خلاص الحمد لله. يا رب اغفر لي جميع ذنوبي، اللهم اغفر لي ولوالدي والمؤمنين والمؤمنات يا الله يوم يقوم الحساب. عم نضحك نضحك وبعدين يعني نضحك شو ما تنقدي. لآخر مرة بحبكم كثير. خلوا الكل يدعي، ضلوا ادعي لي، ضلوا ادعوا لي. اعملوا عمرة، عمرات، حج، أي شيء، صدقات جارية. بلش يزكوا بالجرات يمه. ها خلي يصبرك يما حبيبتي، والله أنا بحبك والله بكت. سد سند اقسم بالله. سد وسند يا نوكي. بس أهم شي قولي لمعاذ ما يغلبش أمه وأبوي، ويقعد ويأكل ويهتم بدينه وصلاته، ويرجع لربنا ويتوب توبة نصوحة. الله يستر. آخ يما ايدي صدري خلاص. أشهد أن محمدا رسول الله. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. لا إله إلا الله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. إن شاء الله يا رب، إن شاء الله إنه الله بتقبلنا شهداء. ضرب وأنا. أشهد أن لا إله إلا الله. الله ما أعرف إيش خلاص. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بحبكم كلياتكم. كلهم فاتوا بس تسمع صوت طخ ما حكيتش خلص. أنا استشهدت. إن شاء الله ندخل الجنة زيكم. قصف. خلاص أخذت التليفون مشان ما يقدروش ياخذوه إن شاء الله. رسول الله. زي خلاص. خلاص مسيبة ما احكي. ولعت الضوء. أمير حشيتك للحمام مشان النار ما توصلنيش. بموت بقدر اتحرك. سامحني سامحني، ما كنتش حابب يعمل خايف علي. جوجو تعيطيش جوجو. يعني شو صار فيك؟ شو صار فيك هلا؟ أحسن الجيش كلاب يا جوجو. خالو؟ روح خلف خالو انت. وين ربيدة؟ ربيدة وامي وابوي مع الجيش. وحارث ومعاذ وينهم؟ ايه؟ حارث ومعاذ. معاذ سافر. شو؟ معاذ معاذ سافر. طب حارث وحارث. حارث استشهد يا توتو جوجو. لا. ادعيلي ادعيلي جوجو ادعيلي. يا رب يا رب يا رب الله يسترك يا رب يا الله يا رب. يا رب يا رب. يسامحك يغفر لك يا حارس، يعمل هيك مش عارف، اطلع اطلع اطلع، بستشهد معك كله. سامحوني بالدرون، هاي فوت الدرون وقعت، هاي ثاني واحدة. هلو والله ما بقدر اعمل شيء، خلصني يا لعند ربنا، يا لعند ربي. ساعدوا الكل، حياتكم ما تبخلوا احدا. من فرج كربة على مسلم في الدنيا فرج الله عليه كربة في الآخرة. وإن شاء الله يعني نحتسب أنفسنا وحالنا عند الله شهداء. الله يرحم أخوي حارث، إن شاء الله أنا مسامحني وبغفر لي. يا رب اجمعني بالنبي والصحابة وحسن أولئك رفيقا. اسمع اسمع. تمام. يا روحي. في عندك أكل بتاكل بتشرب؟ شو؟ في عندك أكل بتاكل بتشرب؟ الحمد لله يا أنا الخير. حمام بحبك. أنا بحبك كتير كتير كتير. أنا بحبكم كثير كثير كثير. سلام صوت جبارك، تفضل. هاي هدت الزين كلها. لا إله إلا الله، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نلقى وجه ربنا إن شاء الله. إن شاء الله إنه ربي بيغفر لي وبيسامحني وبكتبني في عليين. اللهم إني أسألك عيش السعداء وميتة الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء.